شو عم تعمل ولا؟ ما شافتيني شو معمل؟ بشتغل بغسيل الاموال وتبييضها. وهيك بينظفوها الاموال وبيبيضوها؟ لكن كيف بينظفوها وبيبيضوها؟ والله انا بعرف هيك، بعرف هدول اصحاب رؤوس الاموال والاغنياء والاثرياء. ايه. هدول اللي معهم مصاري كثير، بسمعن بيقولوا انه غسيل اموال وتبييض اموال، فقررت شو؟ غسل وبيض بالمصاري تصير معي مصاري مثلهن، بس والله ما تزبط رغم كل شيء اللي بحف وببيض ليك. طيب وشو مصدر هالاموال؟ منين جايبه كلياتها؟ والله بلعب كلول كلول، هي دحل بالكلول انا ورفقاتي بالطريق، ومنصف 25 و10 وخمسينات، فربحتن كلي. فشو قررت؟ ايه. غسل وحف وبيض، بس ما ميكتروا معي، ما بعرف ليش. لك يا حبيبي، لانه في شغله انت نسيانه. شو هي؟ في شيء، في طريقة حتى تنظف للأموال وتزيد نظافتهم وتبييضهم أكثر. شو هي؟ بدك تخصص مني النسبة للزكاة. تخصص نسبة منن للزكاة؟ إيه لك. لك أنا ما قلك إن هالمصاري ماني تعبان فيهن، حرام ربحان بالشرط بلعب الكلو. ولك حطه بالخرج، ولك خيي حط بالخرج. يعني بيمشي الحال؟ بيمشي الحال لك. ما قل أنا ليش ما يكترني معي مصريات ولا ما يتبيضني ويزدادني كل شيء، بحف فيهن بسيفي. طيب. ولك وين كنتي انت لهلا؟ حف عمي، وين حف. كنتي؟ حف. ما قلتي لي النصيحة، ليكي ما بيضوا. ايه والله. والله ليه؟ تضل حف تتقم لقيامي. حف حف. ليكي بيزدادوا مصرياتي. اخ لم ولك عمي لم.